والله ما بعرف شو كان صار فيني لولاك. شو هالحكي؟ خلص بقى انسي، أنا جنبك، لا تخافي من شيء أبدا. وأصلاً أنت مسؤولة مني. ما فيني اتركك لحالك، مستحيل. شو كنتي مفكرة؟ كل شي حضرتك بتقوليه أنا رح أعمله يعني؟ ليكي رح أقول لك شغلة حطيها براسك، أنا ما رح أتركك.